كيف يمكن لرضيع ضاع في عمق الغابة وسط مؤامرة دنيئة أن يعود بعد 20 عاما، ليس فقط ليجد أمه، بل ليصبح أغنى رجل في القرية ويقهر قسوة المستحيل؟ اليوم نكشف لكم الملحمة الكاملة لثائر، الطفل الذي رعب الطاغية بعلامة الهلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. قبل أن نبدأ الملحمة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الزر ليصلكم تحفيزنا اليومي. كيف يمكن لرضيع ضاع في عمق الغابة أن يعود بعد 20 عاما ليمتلك القصر الذي طردت منه أمه باكية؟ بدأت الحكاية في ليلة مظلمة عندما دوت صرخة الأم نجلاء في الغابة معلنة اختفاء رضيعها الوحيد. لم يكن الضياع حادثا، بل كانت مؤامرة دبرها الوالي الطاغية شداد للتخلص من الوارث الشرعي لأراضي القرية. ترك الرضيع وحيدا يصارع الموت والبرد تحت جذع شجرة قديمة لا يملك سوى صرخاته المكتومة، لكن الأقدار أرسلت له الشيخ بركان حداد القرية المطرود، الذي عثر عليه وحمله بين يديه الخشنتين كهدية من السماء. ترعرع الصغير ثائر في كوخ الحديدة البعيد، يتعلم الصبر والقوة من لهيب النار وصدمات المطارق. وفي الجانب الآخر من القرية كانت الأم نجلاء تعيش على ذكريات طفلها المفقود، تواجه ظلم الوالي وعساكره بمفردها. وفي ليلة رحيله كشف الشيخ بركان لثائر عن السر الدفين، وأشار له إلى صندوق سري سيغير مجرى حياته للأبد. فتح ثائر الصندوق ليرى ثروة هائلة من الذهب وخرائط لمناجم منسية كانت تخص عائلته الحقيقية قبل سلبها. عقد ثائر العزم على العودة، ليس كفقير يطلب الرحمة، بل كأغنى رجل وطئت قدماه أرض هذه القرية المضطهدة. بدأ ثائر خطته بشراء مساحات شاسعة من أراضي القرية المحيطة بالقصر، متخفيا في زي تاجر غريب يملك ثروة لا تنفد. كانت الأم نجلاء تراقب من نافذتها المكسورة حركة القوافل والذهب، دون أن تعلم أن صاحب هذه الثروة هو قطعة من قلبها. وصل الخبر إلى مسامع الوالي الظالم شداد، فاشتعل غضبا من وجود رجل في القرية يملك نفوذا مالي ينافس سلطته. كسب ثائر ولاء أهل القرية المضطهدين بفضل كرمه ودعمه لهم، وبدأ يجمع حوله جيشا من القلوب المخلصة المنتظرة للخلاص. أمر الوالي عساكره بمراقبة كل تحركات هذا الغريب ومعرفة مصدر أمواله المخفية قبل أن تشكل خطرا على عرشه. لم يكن ثائر يجمع المال فحسب، بل كان يدرس خرائط الشيخ بركان بدقة ليعرف كيف يخترق حصون الطاغية دون إراقة دماء. أرسل ثائر قافلة إمدادات خاصة إلى كوخ نجلاء، متعمدا سد جوعها وتأمين حياتها دون أن يكشف لها عن هويته الحقيقية بعد. رأى الوالي شداد أملاكه تتقلص ونفوذه يتآكل يوما بعد يوم، فقرر إعداد فخ مميت للتخلص من هذا المنافس الغامض. أرسل الوالي جنوده لابتزاز ثائر في العلن
وفرض ضرائب جائرة عليه، رغبة منه في جره إلى مواجهة علنية مكشوفة. وقف ثائر بثبات الجبال أمام الجنود، ورفع يده متحديا لتظهر تلك العلامة القديمة التي ارتجف لها التاريخ طويلا. رمى ثائر الذهب تحت أقدام الجنود كإهانة واضحة لسلطة الوالي، واتف مغادرا المكان والجميع يتهامسون بنصرته. عاد العساكر إلى القصر يرتجفون، ونقلوا للوالي ما رأوه على معصم الشاب الغامض من علامة تشبه الهلال تماما. سقط الكأس من يد الوالي شداد، وعاد به الزمن ل20 سنة مضت، وأيقن أن الكابوس الذي ظن أنه دفنه قد عاد لينتقم. شعرت نجلاء بانقباض في صدرها، وأخذتها أقدامها إلى نفس الغابة التي فقد فيها ابنها، وكأن نبضات قلبها تدلها عليه. كان ثائر هناك يقف أمام الشجرة العتيقة، يتذكر وصية الحداد الراحل بركان، ويتحسس منبت طفولته الضائعة. تلاقت الأعين في عتمة الليل، وتوقفت أنفاس الأم العجوز وهي ترى أمامها شابا يحمل ملامح زوجها الراحل بكل تفاصيلها. خطى ثائر نحوها بخطوات ثابتة، ومد يده ليريها تلك العلامة المطبوعة على جلده منذ ولادته. انهارت نجلاء باكية على الأرض، وضمت يده إلى صدرها وهي تصرخ بصوت خنقته العبرات: أنت ابني، أنت رضيعي الغائب. لم يعد هناك وقت للبكاء. أخذ ثائر والدته إلى مكان آمن، واجتمع بقادة الثورة في المناجم السرية لإعلان ساعة الصفر. وفي تلك الأثناء جهز الوالي شداد جيشه الخاص، مدركا أنها معركته الأخيرة، وقرر إبادة كل من يقف في طريقه. أشعل ثائر شعلة الخلاص فوق قمة التلة المظلمة لتبدأ الخطوة الأولى في استعادة الحق المسلوب. تحركت جموع الفقراء والمضطهدين من كل حدب وصوب، ملبين نداء الشاب الذي وثقوا في عدله وكرمه. رأى الوالي شداد بحر النيران يقترب من أسوار قصره، فارتجفت فرائصه وأدرك أن ساعته قد دنت. تسلل ثائر مع مجموعة من رجاله المخلصين عبر الممرات السرية، متجاوزا خطوط الدفاع الأولى للجنود. وفي تلك اللحظات العصيبة كانت الأم نجلاء ترفع يدها بالدعاء لرب السماء أن يحمي ابنها من بطش الطاغية. اندلعت المواجهة الكبرى أمام بوابات القصر، حيث واجه العساكر غضب السنين المتراكمة في قلوب الفلاحين. اقتحم ثائر قاعة العرش الكبرى وحده، واضعا حدا لكل سنوات الاختباء والظلم والهروب. تراجع الوالي شداد نحو عرشه، شاهرا خنجره المسموم في محاولة يائسة وأخيرة للحفاظ على ملكه الزائل. نظر ثائر في عيني قاتل طفولته، ورفع معصمه ليريه العلامة القاطعة التي تثبت هوية صاحب هذا القصر الحقيقي. سقط السلاح من يد الطاغية، وخرت قواه مستسلما للحقيقة التي حاول طمسها لسنوات طويلة. قيد الطاغية شداد بالحديد أمام عرشه،
ليذوق مرارة الأسر الذي أذاقه لأهل القرية طوال عقود. فُجحت أبواب القصر المغلقة، وخرج ثائر إلى النور، معلنا بداية عهد جديد من الحرية والعدالة. تعالت صيحات الفرح والتهليل في ساحة القصر، وامتزجت دموع الفلاحين بضحكات النصر المنتظر. نزل ثائر إلى الساحة ممسكا بيد أمه الصابرة نجلاء، ليدخلها القصر الذي طردت منه ظلما وهي تبكي. نظرت نجلاء إلى ابنها البار، وتحسست ثيابه الملكية، وهي لا تكاد تصدق أن طفلها الضائع صار منقذ الأمة. أمر ثائر بفتح خزائن الطاغية وتوزيع الأموال المنهوبة على كل بيت عانى من الفقر والحاجة. تحولت أزقة القرية البائسة إلى أسواق عامرة، وعاد الأمان إلى قلوب أضناها الخوف والترقب. وفي غياهب السجون المظلمة قبع شداد وحيدا يجر أذيال الهزيمة بعد أن زالت قوته وتبخر نفوذه. خلد ثائر ذكرى الشيخ الحكيم بركان ببناء نصب تذكاري يحمل رمز الحدادة، اعترافا بفضله في تربيته وحمايته. جلس سليل الحق على عرشه الشرعي ليسطر التاريخ قصة الرضيع الذي غلب المستحيل وعاد ملكا متوجا. لم يكن جلوس ثائر على العرش للراحة، بل بدأ فورا في كتابة قوانين جديدة ترفع عن كاهل الناس مظالم العهود السابقة. عادت الحياة إلى الحقول المنسية، وأثمرت الأرض التي كانت بورا بفعل الطغيان لتطعم كل جائع في القرية. ولأول مرة منذ 20 عاما استنشقت الأم نجلاء عبير الراحة في حدائق القصر، واختفت مساحات الحزن من عينيها. لكن السلام لم يرق لبقايا أعوان الوالي القدامى الذين تجمعوا في الخفاء عند أطراف القرية يحيكون مؤامرة جديدة. تنبه ثائر للمخاطر المحيطة ببلدته، فأسس حرسا وطنيا من شباب القرية الأوفياء لحماية المكتسبات والحدود. تسلل أحد الخونة ليلا إلى زنزانة الطاغية شداد، مقدما له مفتاح الخروج في محاولة لتهريبه وإشعال الفتنة. فتح شداد باب زنزانته وتحرك كالأفعى في ممرات القصر المظلمة، يظن أن طريق الخلاص قد فُجِح أمامه. لكن عيون العدالة لا تنام. كان ثائر بانتظاره في نهاية الممر المظلم ليعيد الطاغية إلى حقيقة حجمه الزائل. تراجع شداد مرتعبا وسقط أرضا، مستسلما بأنه لا مفر من العقاب، وأن زمن استغلال الضعفاء قد انتهى بلا عودة. جمع ثائر حكماء وأعيان القرية في الصباح التالي ليعلن تشديد الحراسة وتثبيت أركان الدولة الجديدة بالشورى والحق. وبينما كانت نجلاء تستمتع بهدوء القصر وأمانه، كانت تدرك أن السعادة الحقيقية هي تلك التي يراها الجميع في القرية. تذكر ثائر تعاليم مربيه بركان، فاستغل خبرته في الحدادة لابتكار أدوات زراعية حديثة تضاعف محصول الأرض وتخفف عبء الفلاحين. فاضت المخازن بالخير، وعاد الاطمئنان إلى قلوب الجميع، فلم يعد في القرية جائع واحد،
بفضل حكمة القائد الشاب وإخلاصه فتحت أبواب القصر لكل ذي حاجة، وكان ثائر يستمع لصغيرهم وكبيرهم، مطبقا العدالة التي حرم منها هو وأمه لسنوات طويلة. وفي لفتة حانية قدم ثائر لوالدته نجلاء أجود أنواع الحرير والديباج تكريما لصبرها الطويل وتحملها ظلم الحياة. تخلصت نجلاء من ثياب الفقر والبؤس، ولكنها لم تتخلص من تواضعها وحبها للناس، فصارت أماً لكل أيتام القرية ومحروميها. قبع شداد في غياهب السجون، يرى كل يوم بعينيه تبخر سلطته وزوال جبروته، ويسمع أصوات فرح الناس التي كانت تغضبه. بادر ثائر إلى عقد اتفاقيات سلام وتجارة مع القرى والبلدات المجاورة، مؤمنا بأن القوة الحقيقية تكمن في التعاون والبناء لا الهدم والقتال. انتعشت التجارة، وعادت البضائع الغريبة لتملأ أسواق القرية، وصار اسم بلدتهم يتردد بالإعجاب والتقدير في كل مكان. وقف ثائر على شرفة قصره متأملا الإنجازات الكبيرة، ولكنه كان يدرك أن الحفاظ على القمة أصعب من الوصول إليها. أسست نجلاء مدرسة داخل أسوار القصر لتعليم أطفال الفقراء، محولة مكان الظلم القديم إلى منارة للعلم والمعرفة. وعاد الأمن والأمان ليرفرف على أزقة القرية، وصار الناس ينامون ملء جفونهم دون خوف من بطش أو ظلم أو حرمان. وفي مجلس حكمه كان ثائر يستمع لصغيرهم وكبيرهم، مطبقا شرع الله والعدالة التي حرم منها هو وأمه لسنوات طويلة. وفي غياهب السجون المظلمة قبع شداد وحيدا يجر أذيال الهزيمة، بعد أن زالت قوته وتبخر نفوذه وأدرك فداحة جرمه. خلد ثائر ذكر الشيخ الحكيم بركان بنصب تذكاري يحمل رمز الحدادة، اعترافا بفضله الكبير في تربيته وحمايته. وبهذه القيم والأخلاق العالية كسب ثائر قلوب الجميع، وصار حب الناس له هو حصنه الأقوى وعرشه الحقيقي. سقطت الحواجز بين القصر والقرية، ولم يعد هناك فرق بين حاكم ومحكوم، فالجميع أسرة واحدة في رحاب العدل والحق. وبقيت الأم نجلاء تروي حكاية ابنها للأجيال، قصة الرضيع الذي قهر المستحيل وعاد ملكا عادلا ممسكا بزمام الأمور بحكمة واقتدار. لم يكن ثائر مجرد ملك عادي، بل كان مثالا يحتذى به في القوة والعزيمة وحب الخير، فصار اسمه محفورا في ذاكرة الجميع. وهكذا سطرت التاريخ قصة الرضيع الذي غلب المستحيل وعاد ملكا متوجا، ليثبت للجميع أن الحق ينتصر في النهاية مهما طال الزمان. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.